بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ما شاء الله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
ما شاء الله احسنت بارك الله بارك الله كل لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ما شاء الله ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
الرحيم